زين، هسه احنا صرنا بموقع المسؤوليه، يعني هسه لانه صرنا بموقع المسؤولية نقول بيه والله خلنا، يعني هذا الكرسي بارد، زين، هم نقدر مثل بعض الحكام القريبين من عندنا نشيل لنا كم فلس لا سمح الله ونحطه بسويسرا وبفرنسا، مثل ما يقولون الامريكان، يقولون صدام حسين عنده مليارات حاطهم برا. ايه. كان صرنا حقيقة يجوز مثل ما يقولون ورضوا علينا مثل ما راضين على البقية ونمشوهم مثل ما يريدون. وش لنا بالفقراء وبالمساكين وبالمحتاجين وهذا عدل وهذا مو عدل؟ تمشي العجلة هي. مو هذا دربنا، احنا دربنا غير، يعني خلقنا غير ومبادئنا غير منهجنا. فحتى اللي انخبط عليه المي مع الوحل وزرق هم مطلوب من عندنا ان ننظفه. اذا شقيناه راشدي ماشي الحال، بس ما نعوفه حتى يمشي يدرج. احنا مو واجبنا ان بس نفرزن وين السيء وين المسيء ونعوفه للمسيء وناخذ الزين.